بونجور البنات الزوينات الفنات الحادقات، لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير وبصحه جيده ان شاء الله يا ربي. كنقول لكم من هنا كيف ما عارفين رمضان على الابواب، عواشر مباركه تدخل عليكم بالصحه والسلامه وطول العمر بكاع الحوايج الزوينه اللي كتمنوا يا ربي ان شاء الله في حياتكم. ما نطولش عليكم، اليوم غادي نقدم لكم واحد الطبق اللي هو جد سهل وطريقه التحضير كذلك سهله وكيتحضر في دقائق، ما كياخذش بزاف ديال الوقت، اللي هو عباره عن بولي كوري افيك دو ليت نوا دو كوكو. جد طبق دجاج بالكاري والحليب ديال كوكو. Les ingrédients موجوده عندنا ساهله، اللي هي خاصنا دو سيل، ملحه، بزار، بودر كوري، لي دو كوكو، لي ليغوم انا كناخذهم سورجلي هادو وقطاي. هادو راه موجودين البنات، غادي تلقاوهم في كارفور في لي كرون سوبر مارشي موجودين. الا ما كاينينش ولا ما كانوش امكانيات تقدروا تستعنوا بالليغوم العادي اللي عندنا، اللي هي خيزو، بصله مع كورجيت، اي حاجه اللي هي كاينه. خاصنا هنايا دجاج، صدر ديال الدجاج انايا خديت دون اون سامبل بور دو بيرسون، غادي تخاصني غير صدر ديال الدجاج واحد قطعته على شكل ايمانسي شرائح. سمحوا لي البنات راني جديده معكم في اليوتيوب، اقبلوا عليا وصافي، راني كنتريني معكم وصافي. المهم غتخاصنا كاس ديال الروز، هذا الروز طاري فيه لو جو دو جاسمين، كيعجبني كيجي زوين مع الوولف، مع اي حاجه، مع لي اسياتيك فود اون جينيرال. ايوا يا البنات نخليكم دابا مع طريقه التحضير، نشوفكم من هنا واحد شويه كيكه. عدنا الحبيبات الزوينات. دونك اول حاجه غنبداو بها هي الصدر ديال الدجاج، غادي نطيبوه فوق المقله، غادي نزيدوا عليه شويه زيت العود. انا كيعجبني نطيب بزيت العود بزاف، يعني اكثر حاجه كنستعملها في التيرفوا زيت العود طبيعي، زيت الزيتون. فوالا طيبوه هيدا وهيدا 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 وهيدا، خلط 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 خمسه. خليو غير يشد في راسو واحد شويه من بعد ها باش غادي ندير سميتو لي زيبيس ديالي، الملحه، البزار، كوري. انا البنات كنبغي نطيب الدجاج هو الاول، عاد باش من بعد كندير ملي كنبغي نزيد لي ليغوم كنزيد عليهم لي زيبيس، باش كلشي كيطاب مع بعضياتو، كياخذوا لو ميم غو، كيشربوا لي زيبيس دقه وحده. فوالا هانتوما الدجاج نخليه غير يتحمر واحد شويه ومن بعد فوالا البنات من بعد ما طابينا الدجاج تقريبا نص طيبه او نقولوا طاب واحد شويه مزيان شد راسو. هنايا غادي ندوزو للمرحله الثانيه اللي هي لي ليغوم. هادو اللي هو سورجلي لي ليغوم طايب، غادي نزيدوها على هاد الدجاج. انايا خليتها اكستري بحال هكا مكونجين باش هذاك الزيت ديالهم يدوبو يطلق ليا شويه في الماء، باش ميكونش ناشف. فوالا نسد عليه غير يطيحو واحد شويه، يذوبو واحد شويه من الثلج، وعاد ديك الساعه غادي ندير لهم لي زيتون. خليكم البنات الحاجات. رجعنا هنايا من بعد ما الخضره تهبط واحد شويه ونزلات، يعني دابت من هذاك الثلج اللي كان فيها. هنايا غادي نزيدو الملحه، وبيان سور الملحه على حسب تبقى على حسب الذوق، على حسب نتوما ذوقكم شحال كتبغيو الملحه. من بعد انا ما كنديرش بزاف ديال الملحه،
علاش؟ باش ما نصيدش حتى الاخر عاد باش كنذوق كنشوف الا كان ناقص عاوتاني كنزيدو شويه ديال البزار طابونوا. واهم حاجه من هادشي كامل هي بودر دو كوري. هذه راه غادي تلقاوها موجوده في لي غون سوبر مارشي، حتى لا ما كنتوش في السوبر مارشي راه كاينين عند العطار. البنات اللي كاينين في المغرب البنات اللي خارج المغرب راه غادي تلقاو هاد لي زانغريديون موجودين في المام مشيتو كارفور. البنات اللي عايشين هنايا في ابيجون كاينين في كارفور كاب سود انترفري. فين ما مشيتو راه غادي تلقاو هاد لي زيبيس وهاد لي زانغريديون كاملين. بالنسبه لبنات المغرب راه العطار بيان سور لا يخدم مع العطاره. فوالا الكوري ما غاديش نزيدو بزاف. ودور خلط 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 جلط خلط جلط خلط جلط حتى تنسجم الخضره وليزيبيس مع الدجاج ينسجموا مع بعضياتهم ويكونوا علاقه صداقه رائعه حميميه بيناتهم. يلا نخليكم دابا نخليوهم يطيبوا واحد شويه على نار مهيله. On va passer à la troisième étape qui est la cuisson de riz bien sûr à la vapeur. يلا à tout à l'heure. Donc البنات la troisième étape اللي هي قلنا طريقه تحضير الرز cuisson à la vapeur. جات سهله. فكروا معايا فيما تبغيو طيبوا الرز ان كان تايلاندي ان كان بسماتي انديان اللي كان الكاس اللي كتعبروا به الرز كديروا به 2 كيسان ديال الماء. انايا خديت الرز ديالي هذا اول حاجه كنشلو بيان سور. خديت كاس ديال عبرت بهذا الكاس هو اللي غادي ندير به 2 كيسان ديال الماء. طريقه التحضير هي كتسهل. دونك كي قلت لكم البنات الكاس اللي كتعبروا به الرز واللي كتعبروا به الماء درت هنايا 2 كيسان ديال الماء. غادي نزيدو قريصه الملحه ماشي بزاف ياك و2 معالق كبار ديال الزيت وها المعلقه الثانيه. من بعد غادي نحطوه على اصغر حجم عندكم في البوطه على نار مهيله جدا جدا على اقصى ما يكون في المهل. وغادي تغطيوه بحال هكذا وتخليه حتى كيشف تماما. غادي نوريكم كيفاش غادي يولي. دابا غادي ندوزو البولي كوري ديالنا. فوالا دونك دابا باش غادي نزيدو عليه ليطاب الاخرانيه هي لو لي دو كوكو. فوالا نزيد واحد الثانيه لو لي دو كوكو. En fait راه البنات كاينه لو لي دو كوكو وكاينه كريم دو كوكو. انا جو بريفير لو لي دو كوكو كيكون شويه جاري ما كيكونش عاقد بحال لا كريم. وهنايا المهم عندنا هو غاردي هذيك لاصوص. فوالا نخليوه غير واحد شويه بالبال البنات ما يشربش بزاف. دونك البنات هنايا شوفوا بان الطبق ديالنا صافي. اهم حاجه ما نشربش لكم لاصوص كامله، ما نشربش داك لو لي، خاصو تبقى فيه ديك لاصوص. بالنسبه للبنات اللي ما يلقاوش كلي دو كوكو تقدروا تديروا في بلاصتو لا كريم فريش، غير هو ما غاديش يعطي ديك النسمه ديال الكوكو. الريحه ما نقولش لكم عليها غزاله غزاله غزاله. وذلك كيفاش اون فوا ان شاء الله ديروها تطبقوا هاد لا ريسيت غادي يعجبكم. فوالا صافي هنايا غادي نطفيو عليه ونسطو عليه ونخليه لانه طاب. هنايا الروز ديالنا نديروها ليه بواحد التحريكه بحال هكا فيت في ونخليه. هو راه غالبا كياخذ شحال كياخذ الوقت، كياخذ 20 دقيقه 20 حتى 25 دقيقه الروز على فابور، ما كياخذش بزاف الوقت. اهم حاجه ديروه على نار مهيله وملي طيب تنشف كامله من الماء طفيو عليه ونخليوه يرتاح واحد 10 دقائق يشرب داك البخار ديالو. هنا كيكون موجود عندنا الطبق. من بعد اش غادي نقول لكم، رونت الدنيا ما يهمكمش منا غنمسح هادشي كلشي من بعد.
بون نتلاقاو من بعد على ود الطريقه ديال التقديم. الحمد لله نطقات ليا. نتلاقاو من بعد لتقديم الاكله. اتوتالور لي في البنات. الروز ديالنا ها هو طاب. لا انا غلطت معكم في الحساب، قل من 20 دقيقه. المهم نتوما غير تشوفوه نشف كامل، نشف. طفيو عليه ونخلطوه غير بحال هكا. ها نتوما كتشوفوا البنات نشف، ما فيهش الماء نهائيا، صافي كتولي بحال. غادي نطفيو عليه البوطه، نخليوه فوق البوطه ونغطيوه يرتاح. حيت ملي غادي تشوفوه، واخا غادي تشوفوه نشوفو طاب الدوقه يبان لكم واحد شويه ديك الرزه واحد شويه قاصحه، ما تخافوا والو، ماشي خضر، غير سدوا عليه وخلي داك البخار ديالو ترجع لي عليه، راه هو كيزيد كيرجعها اونكور بلو طوندر. صافي هنايا راه طاب لينا غديوتنا، ها هي شربات باكراف اللي طاح ماشي مشكل. هذا كتبقى غير البخار ديالها، ها نتوما كتشوفوا بقات لينا هكا لاصوص. فوالا البنات هذا هو الروز ديالنا، ها هو وجد من بعد ما شرب داك الماء كامل اللي فيه وطفينا عليه وسدينا عليه الماء. بون البنات هذا هو الروز ديالنا صبح واجد دابا. من بعد ما طفينا عليه حركناه نشف كامل وطفينا عليه سدينا عليه خليناه يشرب داك البخار ديالو. ها نتوما كتشوفوا كي كيجي معلق، خاصو يكون معلق بحال كيتجمع. فوالا هكا خاصو يكون مجموع. فوالا شفتوا كيفاش داير. صافي تكون وجد عندنا هنايا. وكذلك الغديوه ديالنا حتى هي راها وجدات. اهم حاجه البنات ما تنساوش انهم ما خاصهاش تنشف من لاصوص، اهم حاجه تبقى لاصوص على الاقل باش تشرب لينا في الروز. وبهذا كنقول لكم الطبق ديالنا ها هو وجد. بولي كوري افيك دو لي دو نوا دو كوكو ومع روز ديال بالبلا فابور بالبخار. كنقول لكم بالصحه والراحه. كنتمنى ان هذا الطبق ينال الاعجاب ديالكم. طبق كيتحضر في دقائق، انا خدا مني شويه الوقت حيت كنصور، سينو هو كيتحضر في دقائق معدوده، ساهل ماهل. كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم وكنقول لكم شكرا على المتابعه. ابونيفو، ما تنساوش تضغطوا على اللايك والجرس وشكرا لكم. ما غادي نخليكم تشوفوا طريقه تقديم الطبق الشهي. صحه وراحه حبيباتي الزوينات، الى اللقاء.